تخفيضات تخفيضات تخفيضات. الآن بروج عملت مهرجان للتوفير لمدة يومين، الحد والاثنين 22 و 23 9 2019 في جميع فروع بروج. احصل على لحاف fiber roll حراري مقاس كبير بأشكال ورسومات وألوان هتضيف لمسة جمال على سريرك فقط بسعر 125 جنيه. احصلوا على بطانية سادة مقاس 165 في 220 سم ألوان، وزن 2800 جرام تقريبا فقط بسعر 299 جنيه. احصل على بطانية مودرن 3 كيلو تقريبا مقاس كبير بسعر 199 جنيه. احصلوا على كوفرتة تركيا 3 قطع، كوفرتة و2 كيس خدادية بالذوق الراقي ده بسعر خاص جدا فقط 499 جنيه. احصلوا على مفرش بطانية قطيفة حفرة 4 قطع فقط بسعر 779 جنيه. احصلوا على طقم ملاية الهدى مطبوع 5 قطع بألوان ورسومات مختلفة فقط بسعر 325 جنيه. احصلوا على طقم ملاية 5 قطع مشجر ومتوفرة بألوان وأشكال غاية في الجمال والروعة فقط بسعر 209 جنيه. احصلوا على طقم ملاية four bed 3 قطع مقاس 170 في 240 سنتي بأشكال وألوان مختلفة فقط بسعر 179 جنيه. احصلوا على ستارة قطيفة مشجرة مقاس 145 في 250 سنتي بحلقات تعليق فقط بسعر 109 جنيه. احصلوا على طقم فوط قطن مطرز 4 قطع مقاس 55 في 115 سنتي بألوان مختلفة فقط بسعر 299 جنيه. احصلوا على طقم فوط تواليت 6 قطع مقاس 30 في 30 سنتي بألوان مختلفة فقط بسعر 65 جنيه. احصلوا على فوطة مطبخ قطيفة بكنار مقاس 30 في 50 سنتي ألوان بسعر 12 جنيه. احصلوا على مفرش مربع بالذوق الراقي ده فقط بسعر 99 جنيه. احصلوا على مرتبة super bed مقاس 160 في 195 سنتي ارتفاع 23 سنتي فقط بسعر 2449 جنيه. احصلوا على إسدال فيزون tiger بألوان مختلفة فقط بسعر 85 جنيه. احصلوا على خمار بيتي حريمي لكرة مشجر بأشكال وألوان متنوعة فقط بسعر 45 جنيه. احصلوا على بنطلون حريمي مشجر لكرة في قطن بألوان ورسومات مختلفة فقط بسعر 35 جنيه. احصلوا على روب حريمي ساتان شانيه بكم واسع بسعر 159 جنيه. احصلوا على خصم 10% على جميع أنواع البطاطين الأسباني. كل الأسعار دي لمدة يومين، الحد والاثنين 22 و 23 9 2019 في جميع فروع بروج.